مليت من اسم عبسي القشطة، الناس كلها قاعدة عم تتمسخر علي. مين تمسخر عليك يا عبسي القشطة؟ من اليوم ورايح بتنادي لي يا عمر ططو يا اما حنكليس مان. حاضر يا عمر حنكليس مان. نادي لي باسم واحد، اسم واحد. خلص كل خرا. قررت تصير حنكليس بحري يعني ولا ايش؟ قاعدين بتتمسخر على واحد عنده انجازات اكثر من شعر راسه. خلص ما عاد اتحمل هالوضع، بدكم تحترموني غصب عنكم واسمي حنكليس مان. ما لقيت لك سلطة برجر على سنك، جبت لك سلطة تحميلة. حطه كبيرة كبيرة بحقك. واي حدا بده ينادي لي بعبسي القشطة بدي اخر عليه، فاهمين؟ طيب ليش العصبية يا حنكليس مان؟ ولك اسمي عبسي القشطة، قصدي حنكليس مان. ولك خلص كل خرا. والله ما حكيت شي، ومن اليوم ورايح قررت اصير شرير. شرير؟ شرير. حجي معلم ولك الو. اسمع يا ابني، ولك بتفكوني احسن ما انكم ما تخلوني استخدم حركات النينجا ولا الخرا. طب اصبر والله جدي يتيم وابوي ايجار وبيتنا ميت واخوي صار له يومين معه امساك ما بيعرف يشخ. ولك قلت لك كل خرا، خرا عليك وعلى اخوك، نحن جايين عشان راتبنا. إيه لا تضربوا بهي الطريقة ما بتحمل. ولك يا زلمة تعال جرب. ما بتحمل اشوف حدا بينضرب قدامي، انا حساس لهيك مشاهد والله ما بتحمل. ولك شو نسيت هذا الخرا ما بده يعطينا راتبنا؟ يا بني ادم قول له ايش متطلباتك قبل ما تضربه. اسف. ايش متطلباتك ولك؟ يا حمار متطلباتك انت مو هو، خلص انسى. محتاجين زيادة مع الراتب كمان. قلت لي بدك زيادة كمان، ايش رايك تيجي تلحس طي؟ اليوم يا محمود رح اعلمك تسوق سيارة تحت المي، بس اسمعوا لك خرا، اذا بتضرب حادث مالي مستعد ادفع قرش واحد. طنك. ولك بدي اطالع سعره من طابوق. ما عليك، هي اخطاء بتصير مع اغلب المبتدئين، مع الوقت بتتحسن. يعني في امل اتحسن؟ لا. هي اخذتك مكان فاضي مثل مخك، يعني لو كان حمار لابس بنطلون مستحيل يقدر يعمل حادث هون، وافضل شيء اننا بعيدين عن المطعم. فاول شيء ان عن ابوك عرس. في تحسن مو هيك؟ والله ظلمت الحمار للصراحة. قرب خطوة لقدام بس بهدوء. هي اخذتك جنب بيتك عشان لو عملت حادث انت اللي تتضرر مو انا. المهم اول شيء رجع الطاولة مكانها. انا شايف في تحسن مو هيك؟ اي والله اخيرا الحمد لله. ولا خرا عليك ولا على. انا شايف في تحسن مو هيك؟ بتمنى يكون الكل فاهم. حدا عنده اي اسئلة؟ هو انا لو طلعت سطح القمر وشخيت هل راح اكون اول شخص شخ على سطح القمر؟ سؤال ريحته خرا مثل صاحبه. حدا عنده اسئلة في اللي عم بحكي فيه؟ لا ابو ظبي ما عنده اولاد. اسئلة تانية؟ انا برايي اطلع لبرا، انت ما عاد استحيت على وشك. يلا كله يمشي على اللحن. ممتاز. يلا المزمار، يلا يلا شغل لي هالطبول. انا خلاص فقدت الامل منكم. ما هو ما كان صار هيك لولا هي المنغولية. يا ابن الكلب. ها خليت عبرة لمن يعتبر عشان تحرم تمد ايدها على اسيادة. مين اللي قادر يرفع ملعقة اهل سلوكي؟ هذا الخرا. كذاب، ما عندك دليل. طنك يا بدك يعني اصدق انه هذا المنغولي ابو راس مربع هو اللي قدر يرفع ملعقة اهل سلوكي؟ ما بصدق. إيه لا تصدق لا. طيب محتاج دليل يعني عشان اشوف انه خلص كل خرا اعطيه اللي بده اياه. عمتي فتحية ايش عملت لنا اليوم؟ محمود بتعرف اللي بمد ايده على شو بدك تعمل يعني؟ مثلا بخر عليك وعلى صاحبك، راح تاخذ اختبار، اذا نجحت فيه راح تصير ملك اهل سلوكي. خرا عليك وعلى اهل سلوكي، نحن بدنا ناخذ الملعقة نبيعها ونشتري امك حورية بحر. تخلي صاحبك المنغولي يخلص احسن ما اعمله شاورما مشوية على الفحم ومحروقة مرتين. ليش مين انت يعني؟ نحن ما بناكل شاورما اصلا، نحن من عند الله يا اخي انت ما بتتحمل مزح. تعرف ابوه لساندي ابو شعر اشقر؟ طلع واحد اصلع ملون صلعته بالاصفر. تاكلوا خرا وبتسكتوا احسن ما انادي ابوي. خرا عليك وعلى ابوكي. ابوه اصلع. ولك ابوك اللي كنت قاعدة عم تتباهي فيه كان بالشتاء يحرق شعر طيش عشان يتدفى، ولك انت من جماعة بني سنجوبة. ولك خلص كل خرا، اذا مسكتنا سوف تنكحنا. مو لما توصلنا اول شيء. ولك بشرفك تعب بمزح لحد ما تخلص من اغتصاب محمود بكون انا. اول خطوة عشان تصير بندوق محترف لازم تتعلم تجامل. صح. نعم، كيفك يا انسة؟ انت مرتبطة ولا لسه؟ نحن بندوقين مبيعات من بيع شوكولاتة. زوجك موجود يشتري؟ زوجي مات لما كانوا بيبنوا الاهرامات. طيب امك موجودة؟ حجي. نعم، مش بدك؟ كانوا عم بيحنطوني، قلت لك 1000 مرة لما بيحنطوني ما تنادي لي. وهدول الخروات ايش بدهم مننا يعني؟ بيبيعوا شوكولاتة. مين؟ شوكولاتة. مين هاد محمد عبده؟ حبيبي وحدة والتانية هدية. بنت عمك فتحية؟ تذكرت بنت عمك فتحية، والله كنت بحبها الصراحة. صح، عمتك ما عندها اولاد، خراي عليك وعلى عمتك. طيب حابين تشتروا شوكولاتة؟ تاكلوا خرا وبتمشوا من هون احسن ما انادي امي. طنك طنك. ايه من عيوني، قصدي من جيوبي. ثواني لحظة، وين راحت هاي فلوسي؟ حدا اخذ 50؟ شو شايفنا حرامية ولا انت اخذتها؟ لا، شو شايفني؟ طيب حدا يعطيني وبرجع له اياها يوم القيامة. لو معي مصاري كنت شفتني هون. خلاص كل خرا واطلع على حسابي. يا اخي ما بدي اكلفك. خرا عليك وعليك شغل وعليك عيش، اطلع خلصنا بسرعة. تسلم والله، هذا من ذوقك. تلحست. تكلمت مع هذا محمود اللي قال بده يضربك، يعني هو ما راح يضربك، هو بس قال راح يغتصبك على الخفيف، يعني لا تخاف، هو هيك بس بيعبر عن حبه يعني. طنك. ها معلم، انت ابوه لمحمود؟ انا اخوه الكبير. ما في حدا غيرك هون بيقدر يساعدني، هذا اخوه صار له يومين عم بيهددني انه راح يضربني وانا ما عم بعرف ايش اعمل معه. هالخرا هذا، بس اروح على البيت راح اربيه خلص. عيوني انت. مين قلت راح تربي؟ قلت لي بس ترجع على البيت. خراي عليك، هلا راح انضرب انا كمان. ساعدوني، هذا الخرا بده يغتصبني. السلام عليكم، انا بحب كثير الاطفال الصراحه. يعني انت ما بتعرف انه قياس ما لعبه بين ايديك؟ تعال هون.